طلاب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. شباب، اليوم معانا البورقة العراقية على اصولها باسهل الطرق، ويلا ويانا، لا تنسونا باللايك والاشتراك. يلا ويانا. الخطوة الثانية، خلي كوبين من الطحين. هاي كوبين من الطحين. هسه تعالوا نشوفكم الخطوة الثالثة. شوية من شي، تقريبا ملعقة كاملة. هسه تعالوا نشوفكم الخطوة الرابعة شباب، وراها فانيلا كيس كامل. هسه تعالوا نشوفكم الخطوة، ربع ملعقة ملح، ونجيب بيضة كاملة وتضيفوا 3 ماي وخبطوا خبطوا خبطوا خبطوا. وزيت بعدها من شباب. هذا أول فيديو لي بالقناة، أتمنى تصعدون. خلطوا خلطوا خلطوا. خلينا العجينة بالخلاط وكملت عندنا أسهل طريقة وسريعة. ترمون كرفس وتخلوه على اللحم اللي استوى. الجبن على الحشوة الكرفس واللحم. طاوة تمسحوها شوية بالدهن حتى تخلون العجينة. نضيف طاوة وزيت ونخلي بورقات. عملت البورق، طلعت أحلى بورق ويا الشاي. باي باي.